السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. لو لسه ما اشتركتش في قناتي يا ريت تنزلي تحت وتشتركي في القناة على الزر الاحمر. دوسي اشتراك او سبسكرايب وفعلي الجرس علشان يجيلك كل اشعار من فيديوهاتي، وما تنسيش اللايك على الفيديو. يلا بينا النهاردة كده هنعمل فيديو حلو قوي. النهاردة احنا رايحين البحر كده يوم صد رد كده على طول، فهنعمل مع بعض كده تجهيزات الاكل اللي ممكن تاخديه معاكي وانتي رايحه البحر في اليوم ده. تمام. معايا دلوقتي اول حاجه كده ايه، بند الفطار، يعني هناخدها حاجه حاجه. ماشي. اول حاجه جهزي كل حاجتك من قبلها بيوم علشان ما تبقيش مرهقه قبل ما تروحي. تمام. اول حاجه معانا تاخدي معاكي جبن معلبه، اي نوع انت بتحبيه بقى. اي حاجه تبقى سهله ما تبوظش معاكي هناك، ما تاخديش اي حاجه ممكن انها تبوظ لان اليوم طويل والجو حر جدا عشان الحاجه تستحمل معاكي. احنا واخدين معانا الجبن. تمام. واخدين معانا الخيار وغسلان ومسقعاه من بالليل، والفاكهه برضو دي فاكهه معانا في الفطار ومعانا في الغدا. العنب غسلاه وحطاه في الفريزر كده من ساعه علشان يبقى ساقع شويه، والتفاح برضو بس مش هنقطعه هناك. تمام. وده باقي كحك بتاع العيد بقى وناخده معانا برضو، يعني مع كوبايه شاي مع كوبايه حاجه ساقعه ما بين الفطار والغدا، هيبقى برضو ايه كويس. اليوم هناك بيبقى طويل ومحتاج اكل كتير. باقي الفطار بقى هنجيب واحنا ماشيين ان شاء الله. هنجيب بقى الفول معانا الجاهز من المطعم، وهنجيب معانا الطعميه، وهنجيب العيش البلدي والعيش الفينو، كله هنجيبه ايه يبقى لسه سخن كده واحنا ماشيين باذن الله. هناخد معايا اي اطباق بلاستيك عندك اي نوع خديها معاكي، ما تاخديش معاكي اي حاجه ازاز. الكوبايات البلاستيك برضو اللي عندك، يعني انا اخدت معايا الكوبايات البلاستيك اللي عندي في البيت علشان ما اخدش معايا اي حاجه ازاز، علشان الازاز ممكن معرض ان هو يتكسر معاكي في الطريق. انتوا عارفين ان انا من السويس، فالمشوار قريب، يعني نص ساعه من السويس للسخنه ان شاء الله. فيعني عامه خلي كل حاجاتك بلاستيك، كل الحاجات اللي هتاخدي فيها الاكل تبقى بلاستيك وتبقى حاجات معلبه ما تتعرضش معاكي للكسر. تمام. ده اول حاجه. في بقى الشيبسيهات، هاتلي الشيبسيهات من بره. بسكوتات بقى، الكيكات، اللي عايز ياخد معاه اي حاجه للاطفال علشان اللي معاه اطفال يبقى عامل حسابهم بقى في الحاجات دي. دي بقى شغاله فطار غدا، ما بين الغدا والفطار. سناكس كده في النص. البحر انتوا عارفين بيجوع قوي في اي خروج، هو عامه اي خروج بيجوع. احنا اول ما نحس ان احنا خارجين بنجوع. تمام. تمام. اخده معايا الجوانتات اللي هي البلاستيك دي علشان برضو استخدمها وانا بعمل الاكل واحنا بناكل، عشان ما تبهدلش معاكي ايديكي كتير. ممكن هناك ما تلاقيش حنفيه قريبه او اي حاجه تبقى معاكي. ومعانا طبعا باقي الحاجات هوريها لكم، المناديل والحاجات دي. اخده معايا اكياس ثلاجه ممكن احتاجها لاي سبب معرفش، هخليها معايا برضو. اخده معايا الكيس القمامه الكبير ده علشان اي بواقي لينا نلمها فيها عشان ما نبهدلش الدنيا. تمام. هنشوف بقى باقي الحاجه اللي معانا. هاخد معايا سكينه للسندوتشات، سكينه اقطع بيها اي حاجه. هاخد معايا، انا مش واخده معايا اكل في معلقه، يعني استخدام معلقه بس. هاخد معايا برضو معلقتين احتياطي لو انا احتجتهم في الفطار ولا حاجه. تاخدي معاكي مقص، الحاجات دي ممكن تحتاجيها هناك، يعني الحاجات دي احنا هناخديها معاكي مش هتضر، يعني هي لو ما نفعتش مش هتضر. هنشيل بقى الحاجات بتاعت بند الفطار دي ونشوف الغدا. احنا مش كتير، فاحنا اخدين معانا حاجات بسيطه علشان برضو ما تبوظش معانا كتير. وهنشوف بعد كده ايه الحاجات اللي غير الاكل اللي ممكن نحتاجها في يوم زي ده. ده بقى بند الاكل اللي انا عملته. انا هقول لكم انا عملت ايه. تمام. واليوم ده بيحتاج ممكن معاكي اكل ايه. انا من رايي اي حاجه فيها صلصه طماطم ما تاخديهاش معاكي، اي حاجه فيها طماطم متقطعه من جوه ما تاخديهاش معاكي. بشاميل اللي فيها صلصه طماطم بلاش منها.
الحاجات دي كلها مع الحر بجد ممكن تبوظ منك وما تبقاش طعمها حلو. لو في مثلا محشي ممكن يتعمل ويتحط في الحله اللي هي بتاعه التبروير اللي بتحفظ الاكل سخن، او اي حاجه بتحفظ الاكل سخن، ممكن هيبقى حلو. لو انتوا عدد كبير المحشي هيبقى حلو قوي في اليوم ده. لو رز بسمتي وعليه فراخ مشويه هيبقى حلو قوي. لو جلاش باللحمه المفرومه حلو قوي. بشاميل باللحمه المفرومه بس ما يتحطش عليها طماطم تمشي. بس في ناس بتحب البشاميل اللي تبقى سخنه فمش هيبقى حلو وهتهدر معاكي كتير، فبلاش منها. سندوتشات همبرجر، سندوتشات سجق، سوسيس، سندوتشات شاورما تعمليها في البيت وتحضريها وتحطيها برضو في حاجه تحفظ معاكي الاكل، هتبقى حلوه جدا. يعني الافكار كتيره جدا اليوم ده. يعني بس اهم حاجه نعمل حاجه ما تبهدلناش واحنا بناكل، ما تبقاش اكلها صعب، تبقى كويسه. نشوف بقى انا النهارده انا عملت ايه لليوم ده من اليوم اللي قبله. يعني احنا دلوقتي الساعه دلوقتي 4:30 الفجر، احنا خلاص يعني ساعه وهنتحرك. من اليوم اللي قبله حضرت الاكل وانا بعمل الغدا، حضرت الاكل اللي انا هروح بيه تاني يوم وشلته في التلاجة وطلعته اهو دلوقتي زي ما انتم شايفين. عملت البانيه وتبلته وقليته وشلته في التلاجة زي ما هو كده، ودلوقتي هسخنه في الميكروويف. او لو ما عندكيش ممكن تدفي الفرن بتاعت البوتاجاز وتدخليه فيه، يعني ياخد كده سخونيه خفيفه، وبعد كده تلفيه في العلب بتاعت الاكل اللي انت هتمشي بيها. وده انا عملت جلاش بالفراخ، ما عملتوش باللحمه. خفيف جدا، ولو اتاكل بارد هيبقى حلو قوي. الفراخ غير اللحمه، برضو اللحمه بيبقى فيها نسبه دهن، لما بتبرد بتبقى فيها كده سمنيه مش هتبقى حلوه. عملته بالفراخ علشان يبقى يعني حتى لو اتاكل ساقع، احنا بالنسبه لنا بناكله ساقع ما بيفرقش معانا، يعني لو ما سخنتوش هناكله كده عادي، ما بيبقاش فيه مشكله. فانا دلوقتي انا عملته من العصريه كده وانا بعمل الغدا بتاع اليوم اللي قبله، وشلته في التلاجة، ودلوقتي قطعتهم زي ما انتم شايفين كده. ودلوقتي هسخنهم وهحطهم دلوقتي في العلب، وهتشوفوا انا هلفها ازاي دلوقتي مع بعض. فدي برضو فكره سهله جدا وبسيطه، وما خدتش معايا وقت ولا مجهود ولا ارهاق، ويبقى اليوم برضو خفيف عشان اليوم طويل. اليوم طويل جدا لسه معانا، فعلشان خاطر ما يبقاش فيها ارهاق. ودي توميه كنت عاملاها هاخدها معايا برضو، بنحب ناخد التوميه جنب البانيه وجنب الاكلات دي، هتبقى حلوه قوي. وطبعا الخيار معانا والشيبسيهات معانا، والحاجات دي كلها مشتركه بقى ما بين الفطار ما بين الغدا. تمام. نشوف بقى باقي الحاجات اللي ممكن ناخدها معانا في اليوم بتاع البحر ده. ما ننساش اي حاجه ولو صغيره هتفيدنا هناك. هسخن الاكل وهلفه وهقول لكم انا هتشوفوا انا هعمله ازاي، وبعد كده هنشوف بقى ايه اللي هنشوفه بعد كده. انا كده خلصت تجهيزات الاكل اللي في البيت كده تمام. زي ما قلت لكم احنا ماشيين كده هنجيب الفطار، وهنجيب كمان شويه تسالي ومقرمشات ولب وسوداني ان شاء الله كده. ويبقى يوم حلو يا رب ان شاء الله. خلص بقى الاكل وهحطه في الشنط، وهقول لكم في الاخر بقى احنا اخر حاجه هنشوف بقى الادوات اللي هناخدها معانا. قبل ما اقول لكم على اخر حاجه بقى معانا، عايزه اقول لكم ان اهم حاجه حضرتها في اليوم بتاعي ده المشروب بتاعي. المشروب ده انا لو ما شربتهوش النهارده انا ما نمتش، وطبعا رايحين كده مطبقين، فده يعني على الاقل كده هيخفف الصداع شويه اللي عندي، ويشيل شويه من التعب اللي انا هشوفه اليوم ده. فالمشروب بتاعي ده هيصحصح وهيفوق وهيبقى حلو ان شاء الله. ده عشان انا ما بحبش البن، ما بحبش القهوه خالص. ده عباره عن بقى، ده عباره عن معلقه كاكاو، ومعلقه نسكويك، نص معلقه قرفه، ومعلقه بن اي نوع بقى، فبيخلي طعم البن مش باين خالص، وكمان بيفوق ويصحصح وبيبقى جميل جدا. ده هشربه بقى بعد ما اخلص معاكم الفيديو. نشوف بقى باقي الحاجات اللي احنا هناخدها معانا.
اهم حاجه تاخدي معاكي كولمن، اهم حاجه كولمن، ده هينفعك اليوم كله. ازاز الميه هتسيح معاكي وهتبقى صعبه. انا عامله اكياس تلج في الفريزر، اكياس هحطها زي ما هي اكياس بتاعت التلاجة النظيفه دي، هحطها زي ما هي وهناخدها على كده. وهناك ان شاء الله نبقى نضيف بقى الميه، يعني اخد ازايز ميه كده بتاعت الحاجه الساقعه دي، كانت لسه فاضيه عندي النهارده حطيت فيها ميه، وهناك بقى نبقى نحط الميه علشان ما تسيحش معانا طول الطريق. لسه برضو في الطريق احنا، يعني هو نص ساعه على طول، بس احنا لسه هنجيب فطار ولسه معانا لفه كده علشان ما تسيحش معانا. تمام. عوامه لو للاولاد، لو معاكم اولاد ولا حاجه، عوامه، والبونيهات والنضارات بتاعه البحر. تمام. دي بقى عشان الاولاد. الشنطه دي بقى دي حاجات هناخدها معانا، يعني ان شاء الله هنحتاجها، ان شاء الله هنحتاجها. صابونه، مشط، فرشه، مناديل نمسح بيها ايدينا بعد الاكل، نمسح ترابيزه، نعقم اي حاجه حوالينا، تبقى معانا. علبه مناديل، والكحول طبعا معانا. بصوا دي كده اغلب الحاجه اللي ممكن نحتاجها هناك. ان شاء الله لو في اي حاجه تانية افتكرتها هقول لكم عليها. بصوا بقى، دي الشنطه دي كلها مليانه ملايات قديمه عندي، ملايات كتير، حوالي 6 أو 7 ملايات. اخدهم معايا احتياطي، علشان احنا طبعا مش رايحين في شاليه، احنا رايحين شاطئ مفتوح، فبيبقى الشمسيه لكل واحد، فطبعا الشمس ممكن تبقى يعني مولعه نار وكده علينا. فانا اخده معايا الملايات دي علشان خاطر لو احتاجنا ان احنا نعمل ظليله حوالينا، تبقى معايا الملايات تنفعني. وهاخد برضو معايا مشابك، معرفش بقى ممكن تتربط في بعض، انا هاخدها معايا احتياطي وخلاص، هتبقى في العربيه، احتاجناها جبناها، ما احتاجناهاش مش هتضر برضو. بس دي اغلب الحاجه اللي انا افتكرتها واللي انا هاخدها معايا. لو واحده بقى معاها اطفال تاخد لهم بقى، لو حد بيلبس بامبرز تاخد معاها بامبرز زياده. صن بلوك طبعا اللي هينزل البحر. ايه تاني؟ لو افتكرت حاجه هناك ضروريه هضيفها لكم على الفيديو باذن الله. يا رب الفيديو ده ان شاء الله كده يكون مفيد ويفيد اي حد رايح البحر يوم كده صد رد، والحاجات اللي احنا قلناها تبقى تاخدي منها افكار وتبقى مفيده ليك ان شاء الله. لو الفيديو عجبك اتمنى ان انتي تعملي لايك على الفيديو، ولو ما اشتركتيش في القناه اشتركي في القناه وفعلي الجرس علشان يوصلك كل جديد من فيديوهاتي. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه.